إضافة إلى هاد 1500 درهم اللي هي تقريبا الغلاف المالي المخصص اللي تتمثل هذا 1500 درهم، هي تقريبا 9 المليار ديال الدرهم. 9 المليار ديال الدرهم. إضافة إلى هذا الغلاف المالي هناك واحد العدد ديال الإجراءات إضافية اللي هي عندها أثار مالي. بحالاش؟ نقولوا بأن فتحنا واحد الدرجة الممتازة وفتحناها الكل انطلاقا من سنة 2023. العدد ديال الناس كل سنة يمكن لهم يستافدوا من هذه الدرجة الممتازة. دابا غير هذا القرار هذا تقريبا عندك واحد مليار ديال الدرهم إضافي كل سنة. لا، كل سنة. إضافية. كل سنة. ملي نقولوا خصنا نحلوا.